السلام عليكم، bonsoir. معكم مدام صوفيا. جيت clinique بوكرو باه ندير opération على انفي. كيما راكم تشوفوا، الله يبارك وشاء الله، كلش في وقته، كل حاجة في وقتها، الله يبارك. قاموا بي، حطيت روحي on dirait في دارنا مع بابا، مع خاوتي في الدار، malgré tout ما عنديش بنات، خواتاتي في الدار. الله يبارك، مانيش قادر نجامل، قاعد نحكي من قلبي. اني نهار ومروحه، انا juste درت وشوف parce que c'est la première fois ندخل فيها ال bloc. دخلت ال bloc، قاموا بيا، كي خرجت الله يبارك ما خلاونيش خلا. En plus في الليل كي خرجت انا بال bloc خفت وحدي كدا، نعيط على l'infirmière، les soignants، نعيط لهم، هبلتهم، malgré tout اكثر ما انا نهبلهم وقلق ما انا dérangement. والله ما خلاوني دقيقه، ما خلاوني حتى دقيقه. ننصحكم بال clinique بوكرو، ما كاش كيف. انا شفت حسب ما شفت ونسمع et tout، كيما دي ما شاء الله، clinique الله يبارك هايل هايل، سواء ناسو، نظافتو، كاع كلش، والطب تاعو ما شاء الله. Pour moi ما كانش حاجة اللي تخليني la prochaine fois نروح للسبيطار واحد اخر ولا طبيب واحد اخر à part بوكر. وانا ننصحكم به باذن الله. اي حاجه، حتى نمرض ولا قريب نشوفها، نعود نتشقى من عنابه عادي جدا، وجي هنا normal، pas problème.